وبركاته. معكم حسن حميد في قناتي الأولى، وهسه نريكم تشكيلة وصلتني من الساحة 3 إلى ساحة 6. مثل ما ترون أنا في ساحة 6 الآن، إنها تتكون من فالكيري وأمير بك صغير. والفالكيري إذا دزلك ديش وهاي مثل دزلك ساحرة وما كتير دزلهم فالكيري يشيلهم شيل. وأمير لا تخلي الأمير وحده، يمكن الواحد عنده مشاكل عظمية وهاي أوفة، والبالون قوي لازم تخليه، والساحرة دزه هو والأمير يشيلون لك فرج. فأما بيكا وهذا هم يشيلون ماس كتير وذولا. هسه أحدثكم على 2 ثنائي، يعني ساحرة وأمير، أخذوهم يعني بس يطلع لك ذولا 2 دزهم، خلي يصير أوكسيرك 10 ودز ذولا 2. وإذا تريد همينة هذا وهذا، كل ما يطلع لكم هذا وهذا، البيكا الصغيرة والفالكيري يشيلوا لك برج، أو هذا وهذا يشيلوا لك برج همينة. هذا وش اسمه، هذا والفالكيري، البالون الفالكيري يشيلون برج، يشيلون برج. هسه مثل ما نتوقع ذولا هذا يروح على شو اسمه، وهذه الفارسة شو اسمه خليها الفارسة، خليها على المتحمي بابرة. مثل إذا دزك فشي أمير بيكا ما تقدر، أو تدافع بهذه أو بهذا أو بهذا ذولا. وإذا دزك يا شي هواي يعني هذه دز هذا البرق يشيل لك برج. وأنا الساعة 6 يعني ما فاتح الصورة، ليش؟ ما أدري ليش. خلنا نفتح هذا الصندوق. طلع لي غضب صندوق قدح بالغضب، يعني عمنا إذا تطور مستوى 3 الشبكة ضعيفة على المدة نهجم جت الشبكة هسه نهجم. طلع لي هذا وهذا. هسه شو تسوي انتوني؟ تقريبا هسه ماشي الا برج، لان هو شلون 3 انا نزلته بالوقت الغير مناسب. هذا يفوشنا هسه يفوش. اي فرق على اثنينكم خوش مكان. هذا عباق قوي. هسه يلا همزين ماخذين دمج، حتى اوكسير ما عندنا يلا اشوف فصل النت. لا رجع مثل ما تشوفون رجع. ستراجع وش اسوي؟ اديت هذا وهذا. مثل ما تشوفون اسجد بالنهاية. شوف اوكي انا جسيت هذا بس شال لنا برج حلو. احنا ماشي يا برج، كنا برج ولا برج. يوم هذه تشكيلتنا خرافية. مثل اعطيت له مجال، مثل ما تشوفون انا اعطيت له هواي مجال. مثل ما تشوفون حتى رجع لنا كثير. هسه هو ما اقدر اهجم الا يموت شسمه. هسه حصل لايك جديد، ذاك راح مكان حلو. هسه ما اقدر اشيله، هسه اشيل له هذا البرج. انت لا تثق باي برج، اجي من اي كان، من اي شلون، من هنا من هنا من هنا. كيف تشوفون الثاني شايله برج وما يشيلني ولا شايل، خلاص ما ادري شايله برج وانا ما ادري. هسه تنتهي المعركة، لكنه هسه دفنهم باكر. مثل هسه تشوفون راح نفوز. 8 6 هذا فيلم في بعد جمال نضحك. هسه بدأ تشوفون هسه احنا هاي تشكيلتنا صايرة زينة. وطلع لنا صندوق اسمه هذه هسه تكون ناجحة، انتو استعملوها. واذا هاي ما عجبتكم خلي هذا جاي الساحرة، كش ما بيها الساحرة. يلا خلينا نشوف يا هو الأقوى. 67 هاي تضرب، هذا 67 تضرب، 67 تضرب، وهذا الساحر يضرب لنا ايش قد؟ خلينا نشوف ايش قد يضرب لنا. 107 وهاي عادي. يلا انا هسه اخلي لكم اياه. يلا هاي خذوها تشكيلة، وهاي وهسه انزل بعد تشكيلات، اي تشكيلة اطلبوها منكم. وهاي لقد وصلنا في نهاية الفيديو، هسه احضركم صناديق حلوة فيها الحلقة القادمة، واحضركم واسوي تشكيلات واجيب لكم. وهاي يمكن وصل الساعة 7 لازم اطلع استمر. وهاي اشوف هذول الجيد يسوون هاي، وانا هسه شو اسوي هنا؟ هسه ايش عندنا هسه؟ ليش هسه في الزر جوا الاشتراك، لا تنسى الاشتراك واللايك. انا اريد اصل الى 100,000 مشترك. مع السلامة.